السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is عمرو عبد الفتاح حامد. I am your lecturer at Principles of Horticulture course. The title of our lecture is What is Horticulture? المحاضرة بعنوان ماذا تعني كلمة Horticulture أو ماذا يعني علم البساتين. The horticulture term is derived from Latin hortus and cultura. The first word means garden while the second word means cultivation, which finally means as garden cultivation. So we can define horticulture as it is the science and art of cultivating fruits, vegetables and ornamental plants. كلمة horticulture أو علم البستنة أو البساتين مشتق من كلمتين لاتينيتين. المقطع الأول فيها هو كلمة hortus وده بتعني الكلمة دي كلمة garden أو حديقة، بينما المقطع التاني هو cultura ودي بتعني كلمة cultivation أو زراعة. عشان كده احنا ممكن نقول إن هو بيعرف زي ايه garden cultivation اللي هي زراعة الحدائق، وبالتالي فهو ممكن تعريف كلمة horticulture بأنه العلم والفن من الذي يختص بزراعة أشجار أو نباتات الفاكهة والخضر ونباتات الزينة. Are the divisions of horticulture science. The first division is called Pomology, while the second division is called Ornamental Horticulture, which can be subdivided to two subdivisions. The first subdivision is called Floriculture, while the second is called Arboriculture. However, the third division is called Olericulture. In addition, there is a use for the horticulture divisions in the landscape architecture. طبعا هنا كنا بنتكلم على الأقسام اللي تحت علم البساتين. أول قسم هو قسم بيسمى بالبومولوجي، وده هنيجي في توضيحه دلوقتي إن هو القسم اللي بيختص بزراعة وتنمية أشجار الفاكهة. بينما القسم التاني اللي هو الأورنامنتال هورتيكالتشر ده القسم اللي بيهتم بزراعة نباتات الزينة، وده بينقسم إلى تحت قسمين. القسم الأول اللي هو الفلوريكالتشر ده القسم اللي بيهتم بزراعة نباتات الزينة المزهرة، بينما الأربوريكالتشر اللي هو تحت القسم التاني ده اللي بيهتم بزراعة الأشجار الخشبية وتنميتها وتربيتها. القسم التالت اللي اسمه أوليريكالتشر ده القسم اللي بيهتم بزراعة نباتات الخضر. طبعا في استخدام ممكن إن احنا نستخدم النباتات اللي بتقع تحت هذه الثلاث أقسام في استخدام حاجة زي اللاندسكيب كتنسيق حدائق بتاعتنا. The first division of horticulture is called pomology. It is a branch of horticulture involved with the production of fruit trees, which can be defined as a science of cultivation and practice of fruit culture. طبعا هنا زي ما قلنا إن القسم الأول من علم البستنة هو القسم اللي بيسمى بالبومولوجي، وده القسم أو الفرع اللي بيهتم بزراعة وإنتاج أشجار الفاكهة زي ما وضحنا قبل كده. At this slide I will define a term called orchard. What's meant by orchard? It's an area of land on which fruit trees are grown in. Also, I would like to mention that the fruits may be succulent and juicy or be dry. Also, the growing fruits is a long-term operation. The fruit trees take a long time to come into bearing. في الشريحة هنا طبعا بنحاول إن احنا نوضح بعض المصطلحات. يعني ايه كلمة أورشارد؟ أورشارد بالعربي يعني بستان، زي بستان الفاكهة كده، وهي مساحة من الأرض بيتم زراعتها بأشجار زي أشجار الفاكهة. طبعا في توضيح هنا إن قد تكون الثمار اللي احنا بنستهلكها من أشجار الفاكهة دي ثمار عصرية أو إن هي تكون ثمار جافة. وطبعا بنوضح هنا إن عملية إنتاج وزراعة أشجار الفاكهة هي عملية بتاخد عدد كبير من السنين، فهي عبارة عن إنتاج طويل الأمد. فعشان نزرع نبات بيتبع كأشجار فاكهة وابتدي زراعته من البذرة عشان تبتدي تنبت وتكون لي مجموع خضري وهيكل للشجرة، وبعد كده الشجرة دي تتوجه لعملية الإظهار والإثمار، بتاخد عدد كبير من السنوات. The following photos will show us many orchards like apple orchard, grape orchard and peach orchards.
الصور التالية هتوضح بعض النماذج من بساتين الفاكهة زي بستان مزروع بأشجار التفاح والعنب والخوخ. The second division of the horticulture science is the ornamental horticulture, which can be defined as the production and use of ornamental plants. The ornamentals may be cultivated in open space or indoor containers. They may also be grown, arranged, and displayed in a variety of ways. In addition, this branch can be subdivided to floriculture and arboriculture. طبعا زي ما قلنا القسم التاني بالنسبة لعلم البستنة هو زراعة النباتات بتاعة نباتات الزينة، وبالتالي يمكن تعريف هذا القسم بأن هو إنتاج وزراعة نباتات الزينة عامة، ويمكن النباتات دي إن هي يتم زراعتها في الحقل المكشوف أو زي ما بنقول لاندسكيب كتنسيق حدائق، أو الإندور كونتينرز في أسس وأواني بداخل المنزل. وبالتالي هو برضو العلم ده أو القسم ده بيهتم بزراعة وتنمية وتنسيق وترتيب النباتات دي على أساس إن إحنا ممكن إن إحنا نرتبها وننسقها فيما بينها بأكتر من طريقة. وبالتالي العلم ده يمكن تقسيمه زي ما قلنا لتحت قسمين، اللي هو القسم الأول اللي اسمه الفلوريكالتشر زي ما قلنا ده بتاع النباتات الزينة المزهرة، والقسم أو تحت القسم التاني اللي هو الأربوريكالتشر اللي هو القسم اللي بيهتم بزراعة الأشجار الخشبية. The first subdivision of the ornamental horticulture is called floriculture, which can be defined as the science and the practice of cultivating and arranging ornamental flowering plants. زي ما قلنا تحت القسم بتاع اللي هو الفلوريكالتشر ده هو العلم والممارسة بتاع زراعة النباتات الزينة المزهرة. The second subdivision is called arboriculture, which can be defined as the science of growing and caring for ornamental trees. تحت القسم الثاني بيسمى بالأربوريكالتشر وهو اللي بيهتم بزراعة وتربية وتنمية أشجار الزينة الخشبية. On the other hand, the third division of horticulture science is called olericulture, which can be defined as the science and the practice of growing vegetables. طبعا القسم الثالث من علم البستنة كنا قلنا إن هو اسمه الأولوريكالتشر، وده العلم اللي بيهتم بزراعة وإنماء نباتات الخضر. Concerning landscape architecture, landscaping is the use of ornamental plants in conjunction with other elements to beautify a given area. The professionals who design such plants are called landscape architects. Since landscaping can enhance a property, it has become an integral part of home construction. زي ما قلنا الاستخدام اللي ممكن نستخدمه لأقسام علم البساتين عامة، يمكن استخدام جزء يسمى بتنسيق الحدائق، وده زي ما احنا وصفنا ان هو ممكن معظمه بيبقى استخدام نباتات زينة، بس انا ممكن استخدم نباتات الزينة دي مع اي حاجة تانية عشان اضيف اضافة جمالية للمساحة بتاعتي اللي انا عايز اعمل لها تنسيق. طيب المتخصصين او الفنيين اللي بيشتغلوا في اللاندسكيب ده بيسموا باللاندسكيب اركتكس اللي هم مهندسين تنسيق الحدائق. وطبعًا بما إن الlandscape أو تنسيق الحدائق ده بيحسّن الملكية بتاعة الفرد من شقة أو فيلا أو قصر أو ما إلى ذلك، فهو بقى حاجة مُدمجة في الإنشاء والبناية المعمارية الشُقق والفِلَل بتاعتنا. Commercial facilities and other public areas are also appropriately landscaped. Malls, playgrounds, boulevards, and parks are examples of public places where ornamental plants are used to enhance the environment aesthetically and make it more functional.
The use of plants, mainly the ornamental plants indoors, is called interior scaping. طبعا هنا بنتكلم على استخدام تنسيق الحدائق ده واستخدام نباتات التزيين دي في إن أنا ممكن أعمل إضافة جمالية في أماكن عامة زي مثلا المولات، ملاعب، الشوارع، وبعمل فيها زراعة لأشجار كتظليل، أو في الحدائق العامة. طبعا ده بهدف إن أنا أضيف إضافة جمالية للمكان ده. طيب، ممكن برضو إن أنا أستخدم نباتات التزيين دي ليس فقط في الأماكن العامة أو الأماكن المفتوحة، مش زي الحدائق أو الشوارع أو المولات. ممكن إن أنا أستخدمها في التزيين الداخلي للمنزل على سبيل المثال، ودي المصطلح ده بيسمى بالinterior scaping أو التنسيق الداخلي. Following photos show us the several ways that we can use to arrange and plant several ornamental plants in the garden. طبعا الصور التالية بتوضح استخدام العديد من نباتات الزينة المختلفة، طبعا في منها المزهر وفي منها الشجيرات وفي منها الأشجار، وممكن في حاجات بتستخدم كسياج، واستخدامها والتنسيق ما بينها بعدة طرق عشان أضيف الإضافة الجمالية في الحديقة بتاعتي. At this photo, we can see that we used the water in conjunction with the ornamental plants to beautify our garden. We use the water as pools, also as waterfalls. طبعًا هنا أنا استخدمت العنصر التاني بتاعي، مش لازم نباتات بس، هو كان عنصر أنا استخدمته المَيّة، عملت بيه زي حمام سباحة كده صغير، وفيه زي شلال صغير waterfall artificial waterfall، أو شلال صناعي صغير على أساس إن أنا أعمل إضافة جمالية في الحديقة بتاعتي. While at this photo we use the water in another form like lakes and fountains. In addition, we use the rocks and stones as a hardscaping in our garden. طبعًا في الصورة هنا تم استخدام أكتر من عنصر عشان أعمل إضافة جمالية بالإضافة للنباتات المنزرعة. تم استخدام المَيّة بس بأشكال تانية، مش حمامات سباحة وشلالات صناعية، لأ، أنا استعملت زي بحيرة بحيرة كده صناعية، وفي نفس الوقت في منتصف الحديقة في زي نافورة. بالإضافة إن تم استخدام كhardscaping أو حاجة كده زي تنسيق باستخدام الأحجار والصخور في وسط الحديقة بتاعتي عشان تتعمل زي ممشى. At this photo, we can see an example of interior scaping by planting and cultivating various types of ornamental plants in colorful pots. طبعًا ده هنا الصورة دي بتوضح مثال ونموذج للتنسيق الداخلي بالمنزل بزراعة العديد من أنواع النباتات الزينة المختلفة في أُسُس للزراعة. طبعًا الأُسُس دي فيها شكل جمالي باختلاف أحجامها وألوانها وأشكالها، وده طبعًا نموذج للتنسيق الداخلي بالمنزل. On the other hand, we will mention the kinds of stem. There are three general classes of horticulture plants based on stem type. The first class is called herbs or herbaceous plants, and they are the plants with soft, non-woody stems. They have primary vegetative parts, for example, potted plants, many annual bearing plants, and many vegetables. طبعًا هنا هاقسّم النباتات تبعًا لنوع الساق بتاعتها. طبعًا هاقسّمها هنا ل3 فئات. أول حاجة حاجة اسمها الherbs أو الherbaceous plants اللي هي النباتات العشبية. النباتات دي بتتميز إن الساق بتاعتها بتبقى ساق طرية أو رهيفة وما بتبقاش متخشبة، ما فيهاش تغليظ من أوعية الخشب بيها. وطبعًا إن الأجزاء بتاعتها كلّها بتبقى أجزاء خضرية، ما فيش جزء فيها بيبقى متخشب زي ما إحنا قُلنا. مثال للنباتات دي، النباتات اللي هي بتبقى نباتات الأُسُس والنباتات الحولية اللي بتتزرع على المصاطب أو على خطوط الزراعة، أكبر مثال لينا طبعًا زي نباتات الخُضَر. The second class of plants is called the shrubs. The shrubs has no main trunk. The branches arise from the ground level and it's perennials and usually smaller than trees. For an example of shrubs are pomegranate and mandarins. While the third class is called trees. The trees are woody large plants characterized by only one main trunk. However, the branches arise from the upper part of the plant. For example, the orange trees and pines.
طبعًا هنا دي الفئة التانية والتالتة اللي أنا قسّمتهم تبعًا شكل نمو الساق بتاعتها. تاني مثال هو كان اللي هي الشجيرات اللي هي shrubs، طبعًا دي بتتميّز إن الساق بتاعتها ما لهاش ساق أساسي، ليها مجموعة من عدة الأفرع بتنشأ مع بعض، دي بتطلع وبتتفرّع من الجزء السفلي للشجيرة. طبعًا بتبقى نباتات مُعمّرة وحجمها بيبقى أصغر من الأشجار. المثال عندنا حاجة زي شجيرة الرُّمّان واليوسفي. بينما هنا ممكن نجد إن الفئة التالتة تبعًا لتقسيم الساق هي الأشجار أو الtrees. طبعًا دي بتبقى نباتات متخشبة ليها ساق وجذع رئيسي واحد، والتفريع بتاعها بيبقى من الجزء العلوي حيث إن هو بيتقسم إلى عدة أفرع وبيخرج من عليها الأوراق. مثال مثلًا زي أشجار الفاكهة زي البرتقال والصنوبر. While for the seasonal growth cycle, plants may be classified into three general groups based on growth cycle. The growth cycle refers to the period from the first establishment, for example by seeds, till the plant dies. The three categories are as the following. طبعًا هنا أنا هاقسّم النباتات تبعًا لدورة الحياة بتاعتها، هاقسّمها ل3 فئات كما يلي. First category is the annuals. The annual plant lives through only one growing season, completing its life cycle from starting by seeds, then the seedling, then flowering, and after that fruiting and death in that period. This group includes many weeds, garden flowers, vegetables, and wild flowers. The duration of a life cycle is variable and may be a few weeks to several months, depending on the species. Popular annual plants are marigold and pansy. In cultivation, certain vegetables such as tomato are produced on an annual cycle. طبعًا هنا أنا اتكلمت على مثال أول فئة تبعًا لدورات الحياة، النباتات الحولية. النباتات الحولية دي بيتم دورة حياتها في خلال عام واحد، ممكن تاخد بضع أسابيع حتى العديد من الشهور، لكن بيتم دورة حياتها من بداية زراعة البذرة، والبذرة تنبت وتدّيني شتلة ويدّيني الهيكل بتاع النبات من مجموع خضري وجذري. بعد كده النبات بيتوجه لعملية الإزهار والإثمار، وبعد كده بيدخل في طور الشيخوخة ويموت. كل الكلام ده بيتم في خلال عام واحد. تمام. مثال عندنا زي العديد من نباتات الخضر والعديد من نباتات الزينة زي البونسيه نبات القطيفة أو الأقحوان. While the second category, according to the life cycle of the plants, are the perennials. A perennial plant is a plant that completes its life cycle in two growing seasons. In the first season, it produces its vegetative parts, mainly its leaves and the root system. Then, in the second season, the plant begins to produce its flowers and fruits. Then the plant dies. The plant usually requires some special environmental conditions or treatments, such as exposure to a cold temperature. This process is called vernalization. Then, the plant be induced to enter the reproductive phase. For an example of the perennials are sugar beet and onions. طبعًا هنا الفئة التانية تبعًا لدورة الحياة أو الإتمام بتاع دورة الحياة للنبات، هي نباتات ثنائية الحول أو النباتات اللي بتتم دورة حياتها في خلال عامين. في العام الأول بيبتدي النبات إن هو يوجه المجموع الخضري بتاعه ويكونه بتكوين الأوراق والسيقان والمجموع الجذري بتاعه. في العام التاني بنجد إن النبات بيتوجه إن هو يكوّن لي الأزهار، بيدخل مرحلة الإزهار، والأزهار دي هيحصل فيها عملية التلقيح والإخصاب ويكوّن لي الثمار بتاعتنا. بعد كده النبات بيموت. ممكن النباتات دي الظروف الجوية تأثّر فيها أو المعاملات، زي معاملة التعريض لدرجات الحرارة المنخفضة واللي بتسمى بعملية الارتباع. على أساس كده النبات بيدخل في مرحلة الإكثار أو المرحلة اللي هي بيحاول يحافظ على الجنس والنوع إن هو يتوجه للإزهار وبعد كده تتكوّن لي الثمار الجديدة. طبعًا العملية دي بتسمى بالارتباع أو الvernalization. وبالتالي بعد ما النبات بيستوفي احتياجاته مثلًا من البرودة بتعريضه لدرجات الحرارة المنخفضة وبيستوفي احتياجاته، بيتوجه النبات إن هو يكمّل دورة حياته بإن هو يتوجه لعملية الإزهار والإثمار.
while the third category of the plants according to its life cycle are the perennials. The perennial plant may be herbaceous or woody plant. These plants persist year-round through the adverse weather of the non-growing seasons, and then it flowers and produces fruits after a variable number of years of vegetative growth. Herbaceous perennial survive the unfavorable season as dormant underground structure such as roots, rhizomes, bulbs, and tubers that are modified primary vegetative parts of the plant. طبعا تالت تقسيمة أو تالت فئة من النباتات تبعا لدورة الحياة بتاعتها هي النباتات المعمرة. طبعا أول حاجة بقولها على النباتات المعمرة إن هي مش تحت شرط تبقى أشجار بس، لأ ممكن النبات المعمر بتاعي يبقى نبات عشبي أو نبات خشبي أو متخشب زي الأشجار والشجيرات والنخيل والأعناب، كل دي أمثلة للنباتات المعمرة. الميزة بتاعتها إن نجد إن النبات بيقدر إن هو يتحمل اختلاف الظروف الجوية من ارتفاع أو انخفاض درجات الحرارة، يعني النبات بيقدر إن هو ينمو في فصل الصيف ويتحمل ارتفاع درجات الحرارة، وأيضًا بيقدر إن هو ينمو في فصل الشتا ويتحمل انخفاض درجات الحرارة. درجات الحرارة العالية أو المنخفضة ما بتؤديش إلى موت النبات. طبعًا النبات في وقت معين بنجد إن هو بيبتدي إن هو يتوجه مثلًا كمثال زي أشجار البرتقال. النبات بتاعي بييجي مثلًا في الربيع بيبتدي إن هو يكوّن لي الأزهار، الأزهار دي هيحصل فيها عملية التلقيح والإخصاب. بعد ما بتحدث عملية التلقيح والإخصاب وبتتكوّن الثمار الجديدة، باجي أنا أحصدها واستهلكها. هل النبات مات؟ لأ، النبات ما بيموتش. النبات بيدّيني أكتر من دورة نمو خضري، بيطلّع لي أوراق جديدة، وييجي السنة الجاية إن شاء الله في نفس الميعاد بتاع الإزهار بتاعه في الربيع ويبتدي تاني يكوّن لي أزهار. مش تحت شرط إن أنت خلاص حصدت المحصول بتاعك ألاقي النبات مات، لأ، النبات بيقعد في الأرض لأكتر من سنتين، وفي ميعاد معين تبعًا لدورة حياته بيبتدي إن هو مثلًا يكوّن لي الأزهار بتاعته، وآخد منها الثمار، وبعد كده مكمّل في الأرض. النبات لمّا ما بيدّيني المحصول بتاعي ما بارجعش بعد كده أشيل الشجرة وأعيد زراعة نبات برتقان تاني، لأ، النبات بيقعد في الأرض لأكتر من عدد من السنين كتير. وطبعًا في برضه بعض النباتات ممكن إن هي تدخل في طور سكون، وذلك بتكوينها بعض الجذور المخزنة أو الريزومات أو الأبصال أو الضرنات تحت سطح التربة. أهم ميزة هنا إن مش تحت شرط إن النباتات المعمرة تبقى أشجار بس، لأ، ممكن تبقى نباتات عشبية. زي ما هاقول في المثال اللي جاي في الslide اللي جاي طبعًا إن في نباتات خُضر عشبية بتكون معمرة زي الفراولة، وزي نبات اسمه الأسبراجاس، والنبات التالت اللي هو الخرشوف. The vegetable plants mostly are herbaceous plants that are consumed by humans, whole or in part. Most of the vegetable plants are annuals, like lettuce, pepper, rocket, while few are perennials, such as onion and carrots, and the rest are perennials, as I had mentioned, like globe artichoke, asparagus, and strawberries. طبعا هنا أنا كنت بوضح تعريف نباتات الخضر. هي نباتات معظمها بيكون نباتات عشبية بيتم استهلاكها طازجة أو بعد إجراء عمليات إعداد خفيفة عليها من تقطعها تعملها سلطة تستخدمها بعد الطهي، وبتستهلك كلها كالنبات كله أو أجزاء منه. طبعًا معظم النباتات بتاعة الخضر بتكون نباتات حولية زي الأمثلة اللي أنا قُلتها نبات خس، فلفل، الجرجير. بعض النباتات دي بيكون نباتات ثنائية الحول زي المثال اللي أنا قُلته اللي هو نباتات البصل والجزر. وفي 3 أمثلة أنا قُلتهم زي ما قُلتهم قبل كده اللي هُم النباتات المُعمّرة، طبعًا بتبقى نباتات برضه عُشبية زي نبات الفراولة والأسبراجاس والخرشوف. The vegetables are consumed fresh or after processing as salads or after cooking. The plant density of vegetables in the field is high. The number of vegetable plants is higher than fruit trees in the same field. The plant spacing will be closer within the row than between the rows.
طبعًا هنا أنا باوضّح زي ما قُلنا التعريف بتاع نباتات الخضر، إن هي نباتات زي ما قُلنا معظمها بيكون عُشب بيتم استهلاكها طازجة أو بعد إجراء عمليات إعداد خفيفة عليها، من إن أنت بتقطّعها سلطة أو بتعمل لها عملية طهي. باتكلّم هنا إن النباتات بيتم زراعتها بكثافة عالية في وحدة المساحة، يعني أنا لو قُلت مثلًا مساحة معيّنة فدان بيبقى في عدد كبير من النباتات، ممكن بتوصل بال40.000 نبات، بال20.000 نبات، تبعًا لنوع النبات نفسه. طبعًا لو هاقارن مسافات الزراعة أو الكثافة النباتية ما بين نباتات الخضر وأشجار الفاكهة، لأ، نباتات الخضر بتُزرع بكثافة عالية، لإن المسافة ما بين النبات والتاني بتبقى صغيرة، مقارنةً ما بين الشجرة والتانية كمثال لأشجار الفاكهة في نفس وحدة المساحة، اللي هو لو أنا قُلت إن هو في نفس الفدان. طبعًا هنا باقول إن المسافة ما بين النبات والتاني في نفس صف الزراعة أو خط الزراعة بتبقى أقرب ما بين المسافة ما بين خطوط الزراعة المختلفة. Most vegetables are grown in rows. Seeds are often sown more thickly than is ideal for the full development of the plant. This ensures there are no gaps in the row and extra seedlings are removed before plant growth is detected. طبعا هنا بنتكلم إن معظم نباتات الخضر بيتم زراعتها في خطوط، ممكن إن إحنا نزرع بكمية بذور أكتر بكثافة أعلى، وقبل ما النبات يوصل لمرحلة النمو التام بتاعه بنيجي بنعمل عملية بعد كده هنذكرها بعدين في المحاضرات القادمة، بتسمى بعملية الخَف، بحيث إن أنا أضمن إن ما فيش أي فجوات أو أي نباتات غايبة في الخطوط بتاعة الزراعة بتاعتي. ولو النباتات نمت بكثافة عالية نتيجة إن أنا زارع عدد أكبر من التقاوي أو البذور، باجي بعد كده باعمل عملية حاجة اسمها الthinning أو الخَف، بإزالة النباتات غير المرغوبة فيها، بس أنا عامل الحركة دي بزيادة عدد وكمية التقاوي المستخدمة على أساس إن أنا أضمن إن في كل جورة أو في جميع أماكن المخصصة للزراعة بيوجد بيها نباتات نامية من المحصول بتاعي. The classification of vegetables. Vegetables may be classified on the basis of life cycle, edible part or economic part of the plant, adaptation and botanical features. First, the life cycle. We can classify the vegetable plants as annuals, biennials, and perennials. While for the edible part, we can classify it as leafy vegetables such as lettuce, rocket, cabbage, Jewish mallow, celery, coriander, dill, parsley. هنا طبعًا أنا باتكلّم على تقسيم محاصيل الخُضَر، ممكن إن أنا أقسّم محاصيل الخُضَر تبعًا لعدة تقسيمات منها دورة الحياة، الجزء الاقتصادي المستهلك، التأقلم بتاع النباتات، وعلى حسب خصائص نباتية أخرى. طبعًا بالنسبة لدورة الحياة أو دورة الحياة بتاعة النبات، ممكن إن أنا زي ما قُلت وذكرت قبل كده إن أنا قسّمتها إلى نباتات حولية وثنائية الحول ونباتات مُعمّرة. التقسيم التاني تبعًا للجزء الاقتصادي المستهلك، أول تقسيمة فيه هي النباتات الورقية، والأمثلة عندنا زي نبات الخس والجرجير والكرنب والكرفس الكزبرة والبقدونس والشبت. Also, we can consume stems as modified stems in vegetable plants, such as asparagus, we consume spears, while we consume tubers, such as in potato and Jerusalem artichoke. As well as we can consume pulps such as in onion. طبعًا دي هنا أمثلة لبعض السيقان اللي بيحدث فيها تحوُّر، وباستهلك منها حاجة اسمها الspears أو المهاميز أو كلمة spear ترجمتها زي الرمح، كمثال عندنا هنا نبات الأسبراجوس. ممكن برضه إن أنا أستهلك ضرنات متحوّرة تخزين الغذاء زي اللي في نبات الطرطوفة والبطاطس. وممكن برضه إن أنا أستخدم وأستهلك الأبصال المتكونة زي المثال عندنا نبات البصل. We can consume corms in vegetables such as in taro, while we can consume roots as modified roots as the storage roots such as in carrot, sweet potato, radish and turnip. طبعًا هنا ممكن برضه إن أنا أستهلك في نباتات الخضر، نباتات بتكوّن كُرمات زي كما في نبات القلقاس، أو إن أنا باستهلك جذور جذور متحوّرة لتخزين الغذاء كما في نبات الجزر والبطاطا والفجل واللفت. Moreover, flowers and inflorescence can be consumed, such as in cauliflower and broccoli, we consumed curds, while we can consume inflorescence such as in globe artichoke.
Also, we can consume botanical fruits, mature fruits such as in tomato and watermelon, and immature fruits such as in cucumber, squash, okra, and pea pods. However, dry seeds can be consumed such as in cowpea or beans. طبعًا هنا ممكن برضه إن أنا بيتم استهلاك بعض النوّرات أو الأزهار، كما في استهلاك القرص الزهري في نبات البروكلي أو القنبيط. طبعًا الجزء الأبيض اللي بيتاكل في نبات القنبيط ده أو الأخضر في نبات البروكلي ده بيبقى عبارة عن القرص الزهري. الأزهار بتبقى محمولة على حاجة اسمها حوامل نورية، بتبقى سميكة ولحمية، طبعًا بيتم استهلاكها قبل تفتُّح القرص الزهري ده. أو إن أنا باستهلك حاجة اسمها النورات زي في نبات الخرشوف، بيتم استهلاك النورة قبل تفتُّحها، وبيتم استهلاك قواعد القنبات. أو إن أنا بيتم استهلاك الثمار بتاعتي، طبعًا تعريف الثمرة لو نتذكر هي عبارة عن مبيض مخصب ناضج، بعد عملية التلقيح والإخصاب بتتكون لي الثمرة نتيجة تطور المبيض. الثمرة بتاعتي ممكن إن أنا أستهلكها ثمرة ناضجة زي المثال عندي هنا ثمار نبات الطماطم والبطيخ. وقد أستهلك ثمار قبل مرحلة النضج وقبل اكتمال نمو الثمار زي المثال عندي في نبات الخيار والكوسة والبامية. وممكن برضه إن أنا باستهلك بذور جافة زي البذور بتاعة نبات الفاصوليا والفول. Following photos show us the growth of the asparagus plant. These are the spears. طبعًا الصور التالية هتوضح لي نمو نبات الأسبراجوس، ده النبات المُعمّر اللي بيتبع محاصيل الخضر. طبعًا الشكل الموضح في الصورة دي هو ده المهاميز أو الspears بتاعة نبات الأسبراجوس، بالعربي ليه اسم تاني بيسمى بالنبات الهيليون. This photo show us the tubers of Jerusalem artichoke. الصورة دي بتوضح الضرنات اللي بتتكون من نبات الطرطوف. The following photos show us the globe artichoke inflorescence. طبعًا الصور التالية دي بتوضح لي شكل نورة نبات الخرشوف طبعًا قبل تفتُّحها، وبيتم استهلاكها قبل التفتُّح على أساس إن ما يحصلش زيادة في نسبة وتصلُّب القنبات اللي بتغلِّف النورة اللي بيتم استهلاك القواعد بتاعتها. While the classification of vegetables according adaptation, we can classify it to cool season crops and warm season crops. The cool season crops require monthly temperature of an average between 15 to 18 degrees Celsius. Examples for these cool season crops such as sugar beet and cabbage. While the warm season plants or crops prefer monthly temperature which ranges between 18 to 27 degrees Celsius. Examples for the warm season crops such as okra, eggplant and watermelon. طبعًا التقسيم التالت تبعًا للتأقلم دي النباتات غالبًا بتبقى نباتات حولية. النباتات الحولية بتاعتي دي قد تكون نباتات حولية صيفية أو نباتات حولية شتوية. يعني نباتات بتفضّل النمو في درجات حرارة منخفضة، دي النباتات اللي بنقول عليها نباتات الموسم البارد، اللي هي النباتات اللي بتطلع وبنستهلكها عندنا في الشتاء. زي الكرنب والقنبيط والبنجر. بينما النباتات اللي هي نباتات الwarm season دي اللي هي النباتات الجو الدافئ، اللي هي النباتات اللي بتحب ارتفاع درجات الحرارة نسبيًا، اللي هي النباتات الصيفية عامةً. أمثلة عندنا زي نبات البامية والباذنجان والبطيخ. Moreover, the plant breeders have developed cultivars with wide adaptation for many crop species. For example, popular garden crops including corn, tomato, and pepper are grown over a wide range of climates. طبعًا هنا بنتكلم في السلايد ده إن في حاجة اسمها مربيين النباتات، ده بيبقوا علماء بيتم إن هم بيعملوا تهجينات ما بين النباتات وما بين بعضها عشان يطلّع أصناف جديدة
بتقدر إن هي تتحمل مدى واسع من درجات الحرارة، وبالتالي بتقدر تجد إن في هجن من الطماطم على سبيل المثال، هو نبات المفروض بيحب ظروف الجو الاستوائي أو درجات الحرارة المرتفعة وارتفاع نسبة الرطوبة، فبنجد إن طول الموسم في مثلًا الطماطم موجودة صيف وشتا. ده بيبقى بسبب إيه؟ إن في هُجُم بنجيبها بتتحمّل انخفاض درجات الحرارة، فباقدر أزرعها في فصل الشتاء مثلًا، في ميعاد الزراعة بتاع العروة الشتوية. ليه؟ لإن أنا جايب صنف تم التهجين ما بين نباتات كتيرة عن طريق المُربّيين اللي بيعملوا في تربية النبات عشان يطلّع أصناف جديدة ممكن تتميّز بصفة معيّنة، على سبيل المثال هنا طبعًا إن هي بتتميّز بتحمُّلها لانخفاض درجات الحرارة. وبالتالي يمكن إن أنا أنتج الطماطم في موسم الشتاء أو انخفاض درجات الحرارة، برغم إن الظروف المُثلى ليه إن هو عايز جو حَر شوية. وطبعًا برضه في طريقة تانية دلوقتي إن أنا باحاول أوفّر للنبات الظروف الملائمة ليه، زي مثلًا الزراعة في الgreen houses أو في الصوَب. Concerning the fruit plants, they are woody perennial plants, may be trees, palms, vines, and shrubs, which may be categorized into two types: evergreen and deciduous. The evergreen perennials maintain green leaves all over the year. Some leaves may be lost, but not all at one time. Examples of evergreen perennials such as date palm, olive, mango, guava, and citrus such as orange and lemon. طبعا هنا أنا بقسم دلوقتي أشجار الفاكهة في مجموعتين، بابتدي أقسّم أشجار الفاكهة ليها، بتتقسّم لحاجة اسمها الevergreen اللي هي أشجار الفاكهة مستديمة الخضرة، دي طول السنة بنجد إن هي بتحافظ على وجود الأوراق الخضرا عليها، حتى لو الورق ابتدى يحصل له تساقط، لكن الورق ما بيسقطش أو بيتساقط من على النبات مرّة واحدة، لأ ورقة ممكن الورقة اللي بتقدم أو بتعجّز أو تدخل في مرحلة شيخوخة بتُقع عادي، وكده، كده في أكتر من دورة نمو خضري طول العام لأشجار الفاكهة المستديمة. أمثلة لأشجار الفاكهة المستديمة، حاجة عندنا زي النخيل البلح، عندك برضه الزيتون، المانجو والجوافة، وبعض أصناف وأنواع من الموالح زي البرتقال والليمون. While for the second category of the fruit trees, it's called deciduous plants. These plants shed their leaves at the same time during one of the seasons of the year. The new leaves are developed from dormant buds upon the return of the favorable growing conditions. Examples for the deciduous perennials, such as grapes, peach, apricot, almond, pear, pomegranate, and apples. طبعًا هنا الفئة التانية أو التقسيمة التانية لأشجار الفاكهة بتسمى بdeciduous plants أو أشجار الفاكهة المتساقطة، بمعنى إن هي بتسقط الورق بتاعها، يبقى هي اسمها أشجار الفاكهة متساقطة الأوراق. بنجد إن في ميعاد معين في خلال السنة يعني بنجد إن النبات بيحصل له تساقط للأوراق كلها اللي موجودة على النبات. ده غالبًا بيبقى مع انخفاض درجات الحرارة، بيدخل النبات في مرحلة أو طور سكون، فبيسقّط كل الورق اللي عليه، بنلاقي النبات عبارة عن جذع بس بتاع الشجرة والأفرع بتاعتك اللي فوق، ما عليهاش أي أوراق خالص في طور السكون لمّا بتنخفض درجات الحرارة، زي عندنا كده في نهاية فصل الخريف ودخول فصل الشتا، بنلاقي النبات الأشجار بتاعة اللي هي الأشجار الفاكهة مساقطة الأوراق ما عليهاش أي أوراق خالص، والورق بتاعها بيسقط من على الشجرة مرّة واحدة، تمام كده؟ لمّا بتتحسّن الظروف الجوية بارتفاع نسبي في درجات الحرارة، زي كده الانتقال من فصل الشتاء ودخولنا في فصل الربيع، بنجد إن الظروف الجوية بتتحسّن من ارتفاع درجات حرارة، بنجد إن بيحصل كسر في سكون البراعم، وبنجد إن البراعم اللي موجودة على الأفرع بتاعتنا اللي على الشجرة دي بتبتدي إن هي تكوّن لي النمو الخضري الجديد بخروج الأوراق. أمثلة لنباتات وأشجار الفاكهة متساقطة الأوراق زي الأعناب، الخوخ، المشمش، اللوز، الكمثرى، التفاح، الرمان. This photo show us an orange tree which is an evergreen fruit plant. طبعًا الصورة دي بتوضح لي نمو شجرة البرتقال، وهي نموذج أو مثال لشجرة فاكهة مستديمة الأوراق أو مستديمة الخضرة. This photo show us mango orchard
and the growth of the mango tree. طبعًا الصورة دي بتوضّح لي بستان مزروع بأشجار المانجو. طبعًا دي برضه مثال لأشجار الفاكهة مستديمة الخضرة. طبعًا طول السنة الورق بيبقى موجود على النبات، ما بيحصلوش عملية تساقط كلّي في وقت معيّن من السنة. This photo show us peach orchard and the growth of the peach tree at the dormant stage. طبعًا الصورة دي بتوضح لي نمو شجرة الخوخ في موسم السكون بتاعها اللي هو في دخول الشتا. بنلاقي إن كل الأوراق اللي موجودة على النبات بيحصل لها عملية تساقط، ما بيتبقاش بس غير الأفرع اللي موجودة بتبقى خالية من الأوراق. طبعًا ده مثال لأشجار الفاكهة متساقطة الأوراق. This photo show us the growth of the grapevines in the dormant stage. طبعًا الصورة هنا بتوضح لي النمو بتاع كرمات العنب، بتبقى مسقطة الورق بتاعها تمامًا في فصل الشتاء اللي هو فصل أو طور السكون بتاع النبات. This photo show us the bud break in grape plant. طبعًا الصورة دي بتوضح لي مرحلة كسر السكون في البراعم الساكنة في نبات العنب، وخروج بقى إيه الأوراق الجديدة من البرعم اللي كان ساكن بعد تحسن الظروف الجوية وارتفاع درجات الحرارة بعد فصل الشتاء.